بتدور أحداث الفيلم أثناء الحرب الطائفية اللبنانية، وبيبتدي فيلم بمؤتمر ديني في فرنسا، وبيكون هدف المؤتمر ده إنه يقنع الملاحدة بالرجوع عن فكرهم ويرجعوا لدينهم تاني. وبيقدم المؤتمر الشيخ محمود والأب سيمون قسيس الكنيسة، وبيعلن الشيخ محمود في نهاية المؤتمر إنه هيروح للملحدين بنفسه في أي مكان هم موجودين فيه. وبيقول الأب سيمون إن اللي حصل في لبنان وراه الحركة الصهيونية اللي بتهدف إنها توقع بين المسلمين والمسيحيين. وبينتهي المؤتمر وبيتعرف على الشيخ صحفي من مجلة فرنسية اسمه شريف، وبيقترح عليه إنه يفضل ملازمه طول ما هو موجود في باريس. وبيعرفه شريف على مارلين المحررة الإيطالية المهتمة بالشؤون العربية، وبتسأل مارلين الشيخ وبتقول له تفتكر إن العرب هيقدروا ينتصروا على إسرائيل؟ فبيقول لها إن أرض فلسطين اغتصبت مننا، وعمر ما الاغتصاب ما بيدوم. وبينضم ليهم ريمبو مراسل جريدة صوت السلام في السنغال. وبيركب الشيخ محمود مع شريف ومارلين العربية، وبتعرفوا مارلين إن شريف مقيم في معسكر للشباب، ومقيم معاه مجموعة كبيرة من الشباب الملحدين. وبيطلب الشيخ من شريف إنه يقيم معاهم أسبوعين، وبيوصلوا المعسكر اللي بتبقى حياتهم كلها في رقص